اخوتي العراقيين كلكم غيره وكلكم نخوه. حمودي طالب معهد الطبي يستاهل الدعم، وابن كربلة وجاي يفتح من 6 العصر ل 11 بالليل، يجيب له المصرف حتى يمشي حاله. كلكم غيره وكلكم نخوه. عنوانه وين؟ بامعظم مقابل مدينة الطب. حمودي منورنا والله يوفقك، وانا افتخر بهاي الشباب المحترمة والله يعلي شانك. انت من ساعة؟ من 6 العصر تفتح؟ من 6 العصر. اها، داوم وين؟ بالمعهد الطبي. بالمعهد الطبي. الله الله، تحياتي للمعهد الطبي وتحياتنا لطلبتنا المحترمين المتكلين على نفسهم واللي قاعد يطورون نفسهم. يعني هو قاعد يداوم وقاعد يشتغل اثنين بنفس الوقت. هي هذا العزم، هو هذا الاصرار، هو هذا النجاح. الله يوفقك، الله يعلي شانك. هنيال اهلك على هيك انسان محترم، والله مو مجاملة. خلينا نشوف الشاي. الله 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 الله، يدوخ حج الشاي، يقول له دايخ وافكر بيك. هاي بعدنا ما ناصرين، شوف يقول له دايخ وافكر بيك يا مي العيون، او للجدر حطن شاي حسب معجون. حج يدوخ. اي حج راح اول يكون زبون انا ويا الاعلان. هلي هلي، يستاهل الدعم. يستاهل. طالب وقاعد يطور من نفسه، وجاي من كربلاء حتى يعمل هنا. هنا على راسنا. والله وكفو. اهل بغداد كلها وخدم. بويا بيوتنا. بويا هلي. ومحلاتنا. هلي. وشغلنا كله قدام. بويا هلي، هاي الملوحه. حلو. هنا الملوحه حجي. يستاهل. كلكم غيره مثل ما قصرتوا ويا ابو.